مرحبا، هلا والله. هل ممكن بعد استخدامك للمخدرات لفترة طويلة وإدمانك عليها إنك ترجع تكون سعيد بدونها؟ إحنا ما بدنا نحكي حكي مجرد كلام، بدنا نشوف هل علميًا هذا الشيء ممكن بعد تجربتك مع الإدمان لفترة طويلة، هل ممكن دماغك يرجع يخليك سعيد بدون أي مواد تستخدمها؟ هذا أكثر سؤال بيحير المدمن وبيخليه أصلًا يتأخر عن تعافيه، فاليوم راح نجاوب عنه عن طريق دكتور مختص في علم الدماغ والأعصاب، دكتور عمر دنون. نرحب فيك طبعًا، أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا فيك وشكرا على الاستضافة. الله يسعدك، طبعًا أنا اللي باشكرك على وقتك، وباشكرك إنك أعطيتنا هاي الفرصة. حابك شوي في البداية تحكي لنا شوي عن حالك قبل ما ندخل في المواضيع اللي راح نحكي عنها اللي هو الaddiction أو الaddiction treatment بالنسبة لموضوع الدماغ والأعصاب. تفضل. أنا اسمي دكتور عمر دنون، أنا أخصائي طب الدماغ والأعصاب وباحث في الدماغ والأعصاب في مستشفى هنري فورد في ميشيغان في أمريكا. أنا خريج فلسطين، وبعدين جيت على أمريكا وتخصصت في طب الدماغ والأعصاب، وأنا جزء من مركز أبحاث متخصص في طب الدماغ والأعصاب، وكثير عملنا أبحاث على موضوع الاكتئاب والتوتر وكمان كيف الدماغ بيشتغل. ومن الأشياء اللي أنا متخصص فيها، أنا متخصص في طب الصرع والتشنجات وفسيولوجيا الدماغ وعالج هاي، وأنا دائما بحب أنشر المعلومات الصحيحة، عشان هيك في عندي قناة على اليوتيوب عن موضوع الصرع والتشنجات، يمكن كمان إنه تستفيدوا منها. الله يسعدك، طبعًا دكتور عمر كمان يوتيوبر، هو آخر فترة كان موجود على اليوتيوب وعنده قناة ما شاء الله ناجحة ومليئة بالمعلومات. اللي حاب طبعًا يتابعه راح أترك كمان في صندوق الوصف رابط القناة. نحب نبلش باللقاء على طول ونسأل الأسئلة الدسمة لأنه صراحةً الموضوع كثير شيق، فنقول بسم الله. في أسئلة كثير حابب أسألك عنها صراحة بهذا الموضوع، خصوصًا الواحد مثلي جرب تجربة الإدمان بعد تعافي 4 سنين، ومع تجربتي برضه مع الشباب الآن اللي عم بيتعافوا أو بيحاولوا يتعافوا، لكن حاول نختصرهم بأسئلة بسيطة ومركزة. فخلينا نبدأ إذا ما عندك مشكلة في بسم الموضوع الله، على طول. تفضل. أول سؤال صراحة عندنا بدنا نعرف إيش بالضبط تعمل المخدرات والكحول أو أي مواد تدمن عليها، بس بالذات المخدرات، إيش بتعمل بالدماغ؟ بالنسبة نعرف شو بصير في الدماغ عند أخذ المخدرات، لازم نعرف كيف الدماغ بيشتغل أصلاً عشان نعرف كيف هاي المواد بتقدر تأثر على الدماغ. طبعاً الدماغ موجود عندنا في أشياء حساسة جداً للطبيعة والبيئة من حوالينا، ففي هاي المناطق في الدماغ، وخاصة السيستم تبع الدوبامين، نظام الدوبامين موجود في الدماغ، مهمته إنه يضل يطلع على كل الأشياء حوالينا في البيئة، ويعرف شو الأشياء اللي بتساعدنا إنه ننجح في بيئتنا، ويعمل على تعزيز هاي الأشياء. وفي عنا أشياء ثنتين في البيئة، في عنا الأشياء الإيجابية وهي السعادة، وفي عنا الأشياء السلبية واللي هي الألم. فهذا النظام موجود من نظام الدوبامين في الدماغ، والفص الأمامي في الدماغ بيعمل على البحث عن السعادة وتجنب الألم، لأنه هي بتزيد من فرص النجاة بشكل عام للإنسان. فبهاي الحالة إنه كل ما يصير عندنا إشي ممتاز أو إشي إيجابي، الدوبامين في الجسم بيعمل على إفرازه، وهي الإفراز بيعمل على إنشاء ذاكرة مع هاي الأمور الإيجابية. وكمان إذا كان في عنا ألم، بيكون في عنا كمان ذاكرة وكمان ردة فعل جسمانية وفي الدماغ لهاي الأمور. فإذا صار في عند الشخص أخذ مادة مخدرة مثل الحشيش أو الكحول أو حتى سلوكيات يمكن تؤدي إلى الإدمان، هاي السلوكيات وهاي المواد يمكن إنها تعمل نفس الرد تبع الأشياء الإيجابية. فمثلا إذا أنت عملت إشي، مثلا أنجزت إنجاز وعملت سعادة، مثلا يمكن يكون هذا السعادة مثلا 10 على المقياس، رقم 10. فإذا أنت مثلا أخذت كحول أو مثلا أخذت كوكايين، يمكن يعمل سعادة تقريبا 100 أو 200 أو 1000 مثلا في الأمفيتامين. فهاي بتضغط على الدماغ بشكل كبير جدا، بصير عند الإنسان سعادة كبيرة جدا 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 في هاي الفترة. هلا هاي بتعتبر أول فترة، أول عامل من عوامل الإدمان، إنه إذا الإنسان يأخذ عنده جرعة عالية جدا جدا من السعادة في او الريورد او يعني الشعور بالسعاده في عند الاستخدام الاول.
وبعد ذلك الجسم يقول اوه هذا إشي سعيد، هذا إشي خلاني انبسط، خلينا نعمله كمان مره. هلا يعني صار الميزان عالي جدا جدا لوجود السعاده. طبعا الجسم ما بحب هاي الميزان انه يكون موجود بشكل كبير جدا لفتره معينه او فتره طويله في منطقه واحده اللي هي منطقه السعاده الكبيره جدا. فشو بصير انه الجسم يخفف من الشعور بالسعاده او رده الفعل للدوبامين. فمثلا انا بصورها كانه في عندك كبسه، كل ما تكبس الكبسه هاي بتنبسط، كل ما تكبس الكبسه هاي بتنبسط. فلما انت تعمل الاشياء الطبيعيه مثلا اللي بتنبسط فيها، بتلعب رياضه، تحكي مع ناس، يمكن تكبسها مره مرتين. ولكن لما يجي الكحول مثلا او المخدرات بتكبس 20 كبسه بنفس الوقت، وبضلك تكبس عليهم. ففي عندنا كثير كبسات، والجسم بصير عنده اشعار كبير جدا في السعاده. فاللي بصير انه الجسم والدماغ ببلش يشيل الكبسات هذول لانه بتضغط عليه كثير، فالجسم ما بده يكون مضغوط عليه كثير، او في فتره السعاده بده يكون متوازن. فهلا شو بصير؟ انت بتاخذ الكحول او تاخذ المخدرات او اي شيء يمكن ادمانه، حتى ادمانات السلوكيه، ادمان الجنس، الاباحيه، او اي ادمانات اخرى، الاكل، حتى الانستغرام والاشياء اللي على الانترنت. لما تضغط على الجسم وتاخذ كثير دوبامين، وقتها الجسم ببلش يخفف في استشعار الدوبامين. فشو بصير؟ بتاخذ المخدر، وفي الفتره بتدخل في الفتره الثانيه اللي هي المرحله الثانيه، مرحله الويثرول، اللي هو بصير عندنا اعراض انسحابيه. فالاعراض الانسحابيه بعد ما انت تكون مبسوط على اخذ المواد المخدره، بتصير الجسم ما بعد اخذ المواد المخدره بدخل في حاله اكتئاب وحاله تعب وحاله تأنيب ضمير وتغيرات بتصير في الدماغ. كل هاي بتخفف من الشعور بالسعاده وبتدخل في حاله الاكتئاب. هاي حاله الاكتئاب شو الانسان بصير يسوي؟ بصير يبحث عن شيء يبسطه، والاشياء العاديه، الاشياء اللي كنا ننبسط عليها من قبل، للاسف ما بتعود تنبسط عليها، لانه كل الكبسات انشالت لانه احنا ضغطنا عليها كثير. فاللي بصير انه الجسم ببلش يخفف من كل هاي الاستشعارات، وبتصير انت ما تحس بالرغبه باي شيء الا لما تاخذ المخدر او تاخذ الشيء اللي انت مدمن عليه. فهذه بتعمل حلقه الادمان، انه اول شيء الانسان بصير ينبسط لما ياخذ المخدر، ولكن بعد فتره، يعني هاي الفتره يمكن تاخذ اسابيع الى اشهر حسب الاستخدام وحسب الماده اللي انت بتستخدمها، انه بصير الانسان بحالته الطبيعيه مكتئب وحزين وتعبان وما بحس بالطبيعه الا ما ياخذ المخدر. ففي الاول بصير ياخذ المخدر عشان ينبسط، بعدين بصير ياخذ المخدر بس عشان يعيش وتضلها الحياه عنده طبيعيه، او يعني انه يكون عنده سعاده حتى لو بسيطه. بعدين ندخل للمرحله الثالثه اللي هي مرحله التعويض، وانه الانسان بصير يبحث عن المخدر في اي شيء في حياته. فبصير ما يفكر الدماغ الا بس في المخدر وبس في الشيء المدمن عليه، لانه في هاي الفتره كل المستقبلات والاشياء الاشياء الطبيعيه بتختفي، وبصير بس الجسم يحس في الاشياء المبالغ فيها، وبتصير المناطق اللي في الدماغ المسؤولة عن اتخاذ القرارات، مناطق المسؤولة عن الذاكرة، مناطق مسؤولة عن الحكمة وعن اتخاذ القرارات الصحيحة في الحياة، يمكن إنها تتأثر وبتبطل أنت تحس بهاي القرارات، وبصير عندك مشاكل في الذاكرة وكل شيء، وبصير بس الإنسان همه واحد بس إنه يأخذ اللي مدمن عليه. وهيك هاي الحلقة بتزير من مرحلة إلى مرحلة في الدماغ. يعطيك العافية دكتور، كفيت ووفيت. بصراحة هو احنا اجتزنا تقريبا السؤال الثاني كمان. في هذا السؤال الثاني كنت أسألك كيف الشخص بيدمن على هذه المواد، وانت شرحت لنا كيف انه المستقبلات وشبهتها بالكبسات. هذا الاشي كان كثير اقرب للانسان الطبيعي انه يفهمه وما يتعقد بالمواضيع العلمية. فالسؤال الثالث صراحة ادخل في السؤال الثالث على طول، هو مهم جدا. فترة الانسحابات، لو الشخص بده يترك المخدرات، مش انه هو ابس اند داونز، يعني بتعاطى زي ما انت حكيت انسحابات، برجع بيطلبها، بيطلبها لغايه ما يصير خلص مدمن عليها، لا، مرحله خلص هو قرر يترك وعم بدخل في العضله الانسحابيه وبيكون خايف كثير. ايش اللي بيصير؟ وتقريبا كم المده الزمنيه اللي ممكن يتحسن فيها؟ كثير ناس بيسالوا عن المده الزمنيه، كم مده فتره الانسحابات؟ انا بكون متخوف منها. نعم، لا، اللي بيصير انه عند اي ادمان، لو شو ما كان الادمان، حتى الادمان السلوكي، مثل ما حكينا على مثلا على السوشيال ميديا او على اي شيء، او على الادمان اللي فيه مواد كيماويه مثلا بناخذها مثل الكحول، المخدرات، الى وما الى ذلك. اي شيء بنوقف الشيء اللي بنعمل فيه ادمان،
وقتها بندخل في الاعراض الانسحابيه. ليش؟ لانه مثلا احنا في عندنا دائما سكيل، مثلا السيسو اللي هي بتطلع وبتنزل بتطلع وبتنزل، عاده ما الحياه بتكون على توازن. ومثلا اذا صار في انبساط تطلع على عند الانبساط لفتره طويله، لفتره بسيطه، وبعدين بترجع للحاله الطبيعيه، وبعدين بترجع مثلا صار في الم كمان برجع للحاله الطبيعيه. فبعد ما يصير الانسان عنده ادمان، المناطق اللي في الدماغ اللي بتهتم وبتعمل على فهم الاشياء الايجابيه والمتعه بيصير لها تثبيط كبير، والخلايا العصبيه يمكن انها تتاثر كمان، ونقص في المستقبلات، وبصير حتى احنا نضغط على الدماغ اكثر عشان نحس باللذه اللي كنا نحس فيها من قبل. وعشان نكسر هاي الحلقه لازم ان نوقف الماده اللي احنا كنا ناخذها او العادي والسلوكيات اللي احنا كنا نعملها. وعشان هاي الفتره دائما بصير في عندنا اعراض انسحابيه. اعراض الانسحابيه بتكون انك انت بتحن للماده او للسلوك اللي كنت مثلا مدمن عليه او تاخذه، او بصير عندك اعراض جسمانيه، انه بصير عندك توتر، بصير عندك اكتئاب، بصير عندك زهق، ملل. كل هاي الاشياء يمكن انها تصير في حياتك لانه انت الدماغ بطل يحس باللذه والشعور في السعاده اللي كان موجود من قبل، لانه اليوم لازم نضغط على الدماغ بشكل كبير جدا ونعطيه إشي جدا جدا عالي عشان نفهم هاي او نستوعب هاي السعاده. ولكن اللي بيصير انه اول ما توقف المخدر الدماغ ببلش يبني من اول بجديد، ويبني في المستقبلات. يعني هلا الكبسات اللي حكينا عنهم انه الدماغ بشيلهم، ما بكبهم في زباله، بضلهم موجودين. في بعد فتره اذا انت مثلا ما اخذت المخدر، شوي شوي بترجع تبني وبرجع للتوازن بشكل طبيعي. والمدة الزمنية تختلف من نوع مخدر إلى آخر، ومن الاستعداد الوراثي للشخص والبيئة المحيطة، وكمان صحة الدماغ بشكل عام. فمثلا كل ما كان المخدر قوته عالية جدا، مثلا إذا كان المخدر قوي جدا جدا مثل الأنفيتامين والكوكين، هاي مخدرات قوية جدا، فهي بتضرب الدماغ بشكل كبير جدا. فعشان هيك بدنا وقت أطول، مثلا يمكن أنت تأخذ الأمور أشهر أو حتى سنوات. يعني في معظم الحالات أشهر، يعني من 4 ل6 شهور، يمكن لسنة، عبين ما الدماغ يرجع للحالة الطبيعية. في بعض الأشياء مثلا مثل الكحول، أو مثلا إدمان السوشيال ميديا، أو إدمان المواقع الإباحية، يمكن هاي تكون بشكل أسهل من يعني انه يرجع الدماغ لحالته الطبيعيه بشكل اسرع، لانه ما كان مضغوط عليه وممحي كاملا اي شعور باللذه والمتعه. فعشان هيك يعني حسب الماده اللي كنت تاخذها يمكن انه الوقت ينصعب. اصعب فتره في علاج الادمان وشو ما كان الادمان هي اول اسبوع الى اسبوعين. اول اسبوع لاسبوعين انا بحكي لك صعب جدا، لانه بتكون انت كل شيء في حياتك مبني، وكل شيء في حياتك عادات وما الى ذلك واصحاب، وكل حياتك مبنيه على الادمان، مبنيه على الشيء اللي كنت مدمن عليه. واول ما توقفه بتحس بالكآبه وبتحس بالزعل، ودائما سهل جدا انه الانسان يرجع للادمان. بس اذا عديت اول اسبوع الى اسبوعين ان شاء الله الامور بتبلش تتحسن، بعد ذلك لشهر لشهرين بتكون الامور طبيعيه. هلا في العلاج للادمان حسب الماده اللي كنت مدمنها، في اشياء ما فيها اعراض انسحابيه خطيره، مثلا زي مثلا السوشيال ميديا والاباحيات، وهي الاشياء ما لها اعراض انسحابيه خطيره على الجسم. ولكن مثلا عند ادمان الكحول او ادمان الاوبياتس اللي هي الادويه المخدره زي الهيروين، هاي فيها اعراض انسحابيه جسميه. الجسم يصير تعرق، ويصير تعب، يصير مشاكل في العضلات، يصير توتر. يمكن انك تحتاج علاج طبي في هاي الفتره عشان انه نخليك تعيش طبيعي وما تحس بالاعراض الانسحابيه، عشان انه تعيش في هاي الفتره وما تتذاكر كثير عشان انه ما ترجع لها. وعشان هيك لازم تستشير الطبيب المعالج، ولازم يكون تحت إشراف طبي عشان ما ترجع للإدمان بعد فترة من التعافي. الله يعطيك العافية. بصراحة هذا الموضوع مهم جدا بالنسبة للمدة. ليش أنا سألتك عنه؟ لأنه في ناس كثير تتوقع إنه خلال أسبوع أسبوعين راح تصير تمام. فهو الحلو في الموضوع إنك أنت شرحت إنه فعليا بيختلف من شخص لشخص، ولازم إنه الواحد يصبر. فيعني أشهر، حتى لو أخذ سنة، حتى لو وصل لسنتين، بتوقع إنه الموضوع مستاهل. راح أسألك كمان صراحة سؤال هو أهم سؤال لهاي الحلقة. في كثير ناس بتقول لك لا أنا تعاطيت مواد قوية، أنا مثلا صار لي فترة طويلة 15 سنة مدمن، هل فعليا ممكن دماغي يرجع؟ دماغ الناس الثانيين بيرجع إنه ما تعاطوا فترة طويلة، أو هو مثلا وضعه مختلف عن وضعي. أنا من عمري 14 سنة بلشت، أو 15 سنة، وهلا صار عمري 30 35 ولسه بتعاطى. ما في أمل.
وهذه الشائعه، او بديش اسميها شائعه عشان انت تحكم عليها دكتور، هذا الاشي منتشر كثير بين الشباب، وهذا الاشي بيخليهم يضلهم يتعاطوا. نعم صحيح. من الأشياء اللي الناس كثير بيهتموا فيها ودائما يفكروا فيها إنه إذا أنا دخلت في طريق الإدمان وطريق المخدرات ما في رجعة منها ودماغي خرب وضربت وما إلى ذلك. بس هذا الإشي مش صحيح، لأنه الدماغ هو عبارة عن كتلة من التغيرات طويلة الأمد، والدماغ هو بلاستيك، يعني الدماغ فيه عنده مرونة وبتغير مع الواقع ومع الأشياء اللي بتحيط فيه. فطالما في عندك دماغ، طالما في عندك فرصة للشفاء. ولكن كل ما أنت أخذت المخدر وكنت تتعاطى لفترة أطول، كل ما كان فترة التعافي أطول. وهذا إشي يعني معروف. يعني مثلا إذا أنت إلك تتعاطى مثلا لمدة 10-15 سنة، فما تتوقع مثلا انه في يوم وليله تتغير الحياه، ولكن يمكن نعم التغير، ولكن بياخذ شويه وقت. يعني بدل ما كنت تتعافى مثلا في 5 شهور 6 شهور، يمكن تاخذ سنه او سنتين او 3 سنوات. ولكن لا يعني انه يعني اذا انت مثلا في الطريق الى التعافي، لا يعني انه مثلا ما تشتغل وما تعمل حياتك الطبيعيه لانك انت في فتره التعافي. لا بالعكس، لازم انك تشتغل تعمل اشياء ثانيه عشان انك انت تلهي نفسك وتضلك ماشي بهي الطريق. وكل ما انت بعدت عن المخدر فترة زمنية، كل ما كان الرجوع له أصعب، لأنه أنت بتكون أقوى وإرادتك أقوى، ويمكن إنك إن شاء الله تكمل بهي الطريق وتتعافى. ولو صار انتكاسي وهذا يحصل ما في مشكلة، كل ما انتكست ترجع كمان مرة وبترد ترجع، وإن شاء الله بتكون الطريق أفضل، لأنه أنت عندك صار همي إنك توقف. كمان صار في عندك أدوات اللي هي نجحت معك حتى لو شهر شهرين 3 شهور، كل مرة يمكن تتكس ترد ترجع، ولكن مهم جدا تضلك ماشي. وإن شاء الله يعني بتكون يعني العواقب جدا كويسة بعد ما تخلص من هذا الأمور. بالضبط. أنا صراحة دكتور هاي النقطة بالذات دكتور عمر حاب إني أحكي عنها أكثر، وحيكون سؤالي الأخير عن هذا الموضوع بالذات، اللدون العصبية اللي حكيت عنها، النيوروبلاستيسيتي. الدماغ الآن في آخر 10 سنين 15 سنة على حد علمي بدأ هذا العلم يتطور كثير، وبالذات هون عندنا في أمريكا يعني. فلو تحكي لنا عنه اكثر، لانه في شباب كثير بتقول لك لا انت موتيفيشنال سبيتش وبتحب تحكي انه انت بتقدر تغير وكذا، انت ممكن ما تعطي هاي الماده اللي انا تعطيتها، ممكن انت ظروفك كانت مختلفه. فانا صراحه بدي احكي لهم من ناحيه علميه مجرده عن موضوع اللي تكلمنا عنه الان، كيف فكره الدماغ يعني، وايش العلم هذا النيوروبلاستيسيتي، وكيف ممكن هذا الشيء ياثر على موضوع الادكشن تريتمنت. نعم صحيح، لأنه اليوم فهمنا لا موضوع النيوروبلاستيسيتي وهي المرونة العصبية أو اللدون العصبية، بيساعدنا كثير إنه نفهم ليش بصير الإدمان أولاً وكيف بصير التعافي. عشان هيك أول إشي لازم نعرف إنه الناس المدمنين مش ناس ضعيفين أو فيش عندهم إرادة، أو يعني الإدمان زي أي مرض آخر، يمكن إنه مثلاً يصيب الدماغ وبصير الأعراض تبعاته الأعراض الإدمانية، ويمكن التخلص منه وعلاجه. فهي طريق أول نقطة. ثاني نقطة إنه الدماغ دائما بيشتغل وبيعمل على إنشاء ترابطات جديدة وإنشاء معلومات جديدة. فمثلا المرونة العصبية اللي هي النيوروبلاستيسيتي بتحكي إنه الخلايا الدماغية موجودة، وكل يوم وكل ثانية وكل إشي بنعمله بيعمل على ترابطات جديدة ما بين هاي الخلايا. فمثلا انت عندك شارع او عندك مثلا قريه، وكل يوم جديد بصير في شارع جديد بيربط بيوت مع بعض، وبصير عندنا مثلا ناس يتكلموا مع بعض وما الى ذلك. فهذا هو اللي بصير في التعليم، اي شيء بنتعلمه جديد يمكن انه يصير ترابطات عصبيه عشان نعرف انه هذا بيكون مربوط في الذاكره وما الى ذلك. عشان هيك كمان لازم نعرف انه لما يكون في عندك ادمان لإشي، دائما الدماغ بيضله يربطها في الذاكره وفي العادات. فعشان هيك بدك تغير عاداتك، تغير البيئه تبعتك، تغير الناس اللي بتتعامل معهم عشان ما يضلوا يذكرك في الادمان وفي الاشياء القديمه. هاي اول شغله. ثاني شغله انه نعم لما يصير في ادمان بتاثر الدماغ، ولكن لما نوقف الاشي اللي احنا كنا مدمنين عليه، المخدرات او الاشياء السلوكيه، وقتها الدماغ بيرد يعمل تشابكات وترابطات عصبيه جديده عشان تعود على اللي كان سابقا، وفي هذا بيثبت. فمثلا في مثلا احدى الدراسات كان مثلا على المروانه، على حشيش عند الفئران. فمثلا في فئران تجارب وجدوا انه لما في البدايه بيكون في عندنا كثير مستقبلات عصبيه في كل الدماغ. بعدين اعطوا الفأر حشيش، وبعدين بعد شهر فحصوا انه لقيوا المستقبلات بتقل لانه انضغط عليها كثير، فالدماغ شال المستقبلات.
فصوروا الدماغ، وجدوا انه ما في كثير مستقبلات، كلها راحت لانه استخدم الحشيش. فوقفوا الحشيش، بعد فتره 4 إلى 6 أسابيع وجدوا انه المستقبلات رجعت لوضعها الطبيعي. وهذا بصير عند معظم الحالات، اذا كان في عند الانسان تعافي دائما بترجع الامور لوضعها الطبيعي. اصعب فتره اللي هي الفتره ما بين اول اسبوع الى اسبوعين، لانه كل هالاعراض الانسحابيه والجسم عمال بيعمل في هاي الترابطات الجديده، فبياخذ شويه وقت عبين ما يعمل ترابطات يمكن الاعتماد عليها وظلها معك للمستقبل. يعطيك الف عافيه دكتور. انا صراحه استفدت منك كثير شخصيا، ويعني تشرفت بمعرفتك، وشكرا لك على وقتك. لو حاب تضيف بس في النهايه اي نصيحه او اي اضافه بخصوص موضوع الادمان، ولا اي شخص مدمن بمر باعراض انسحابيه او بده يترك خايف، ايش بتحب توجه له رساله من عندك؟ طبعا اول شيء مهم جدا انه نعرف انه الادمان يمكن علاجه مثل علاج اي مشكله اخرى. يمكن علاج الادمان، واذا انت نويت نيه صادقه لله انك راح توقف الادمان، ان شاء الله انه راح ربنا يعينك وراح تعمل على وقف هذا الموضوع، لانه يمكن طبيا وعصبيا وبالدماغ انه تتغلب على موضوع الادمان. اول شيء. ثاني شيء، حتى لو صار عندك انتكاسة وقت العلاج، هذه مش نهاية الحياة وانك ترجع للعادات القديمة. لا، كل ما يصير عندك انتكاسة ترد بتكت نفسك وضلك ماشي وبترجع لنفس الطريقة اللي بلشت فيها. لو صار انتكاسة بعد شهر ترد تمشي، يمكن المرة الجاية يصير معك بعد شهرين، بعدين بعد 6 أشهر، بعدين ما ترجع بالمرة. فما توقف وما تفقد الأمل بعد أول انتكاسة أو ثاني انتكاسة. بشكل عام مثلا عند الدخان الانتكاسات عبين ما الإنسان يوقف تقريبا 7 مرات. فيعني دائما كل ما شديتنا على نفسك وكل ما ضلتك ماشي إن شاء الله راح توصل. وكمان لازم تشوف نصيحة علاج طبي لهذا الموضوع. في اليوم عندنا طب النفسي المتخصص في الإدمان، بيعالج الإدمان وبيعالج الأشياء هاي. فمشان هيك لازم إنك أنت تعمل على علاج عشان إن شاء الله تصل للتعافي بإذن الله. أشكرك دكتور لوقتك، وأشكرك مرة ثانية وثالثة ورابعة لأنك أعطنا هاي الفرصة إنه إحنا ناخذ هاي المعلومات القيمة. وإن شاء الله في المستقبل القريب كمان إذا صح لك أي فرصة إنك تعطينا كمان شوية وقت، لو في أسئلة ثانية برضو ناس تسألها ممكن نقدر نجاوب عليها. بشوفكم على خير. سلام.